هالوقفة هيك مثل الجاي يضرب الثاني. شوفي حبيبتي، إيه؟ لا خليكي بلا الابتسامة، نفس ما كنتي واقفة عم تطلعي فيني. ايوه شوفوا المخفي، اجى المخفي، اجى المخفي يا ناس. خلص حبيبتي اشتغلي على راحتك، فهمت عليك، فهمت عليك، اشتغلي على راحتك. بدي افتح الشلال، انا بدي اشتغل شيء، بدي احس حالي عملت شيء. اعطيني، بدي افتح الشلال، بدي افتح الشلال، بدي اعطيني الشفرة المخبيتيها، كنتي بغرفتك فوق بدك تذبحي جوزك. انا؟ ايه شفتها حبيتها بغرفتها، عرفت؟ شفت كانت فوق، شافوها لا دقيقة شوي، شفتوها صح؟ دقيقة، من كثر ما دخلوا الشركات على البيت. ايه الشفرات موزعين بكل البيت. انتبهي، انا عم حطهم. اليوم كان داخل بسمار فيني باجري يعني تحت باجري، كان شيلته، دخل وصل للصابونه تبع اجري، سحبته. ولا اسمه عجبني مثلا. ايه هدول اللي بينحطوا تحت الكراسي هدول شو اسمه البلاستيكات، دخل في اجري وصل لركبتي، بس انا عملت له هيك سحبته، سحبته كله، ما بيهمني، بدون ما اقول اخ ويرف لي جفن قبل ما ارمش كنت ساحبه. بابا اذا هلا مسكتك هيك صابت لك على ايدك ايش بتقول؟ ما بقول شيء انا.